السلام عليكم جميعا، ان شاء الله تكونوا بخير. وياكم مستر سيف من امريكا. بالبداية لا يحلو الكلام الا بالصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم. اليوم ان شاء الله راح نفتح هذن الشنط مال المخزن السابق. اول شيء احب اقول لكم انه يشهد الله علي انه ما فاتح اي وحده ولا مخلي اي غرض ببطنهن ولا شايفهن لحد الان، بس على مود المصداقية حتى الكل يعرف انه انا مخليهم بهذا المخزن، فاخذ من عندهم ودا اسجل هذني الشنط. فخلونا نبلش ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف. اول شنطة عندنا، اللي ما يعرف هاي الشنط وين طلعت يقدر يتفرج على الفيديو السابق، طلع لي شنطة هواية، اعتقد بال50 60 شنطة بيهن غراض منوعة. فنبلش بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف شني بأول شنطة. أول شي هاي الشنطة كلش حلوة، بسم الله الرحمن الرحيم نفتحها. هاي اللي يا ربيها ماركة لو لا، مكتوب عليها باريس. بسم الله الرحمن الرحيم، شنو بيها؟ ما بيها كل الشغلات. هاي عندي حديد، ها طبعا مشتري جديد هذا المخزن، فهاي طلع بي شو يسموه اغراض، راح اروح اذبهن للحديد. فخلونا نشوف شنو عندنا هنا. هذا ما اعتقد بي اي شيء. هذني بطايق يا نصيب، هاي بس يسوي له scratch هنا. بس والله نشوفهن، نشوف اذا فاتحن لو لا، لو ان هذني قمار بس للتسلية نشوفهن. هاي عندنا هذا اعتقد power bank. هاي شنو عندنا؟ باتريات، وهذه فيب باتريات. يعني اعتقد بس الشنطة راح ناخذ من عندها، وهذني scratch ticket نشوفهن. اول شنطة ما منها اي قيمة. نجي الشنطة الثانية نشوف شنو اللي بيها. اعتقد هذه مساعة، الله اعلم، بس ناقصة واحدة من ايه. هذه اذا موجودة هنا، بس هاي مثل هاي already هي brass. شوفوا شلون تصير، هذا شكلها. هذا سداد مال مي. هذه مالت الصيد، اعتقد ثقالة مالت الصيد، تفيدني يعني اصيد ان شاء الله. اشوفكم فيديوهات ثانية ودا اصيد. عندنا سمتات، هاي اعتقد مال ذيك، اعتقد هاي مال هاي. باقي كله trash trash، يعني تكرمون زبايل trash. شفت بالتعليقات عالم تقول لي شنو trash، trash يعني زبايل. عندنا هنا هاي كلها وايرات، وهاي محولة وايرات طبعا ينباع عن نحاس. هذا trash. وهاي عندنا شوف قفالة كسرة، هذا قبل نشوفه بصفر، الاخ صفر ما ينفتح. هذه حديد already، ان شاء الله باكر اودي على الحديد. هذا همينه كله زبايل. الثالثة. نشوف اذا بيها شيء يفيد. بالنهاية اعتقد بس يراد لها تنظيف. زبايل، هذا مثل الواشر يروح على الحديد. هاي أداة مطبخ معطينا على الحديد. هذا اعتقد ايه مال ال lighter، هاي مالت القداحات الغاز. شوفها كلها trash. هاي كلها، هاي ما اعرف، اعتقد هذه نحاس اللي على الصفحة. هاي مالت ال jumper. هاي شوفوا هذا همتين حديد، هذا همتين حديد، هذا همتين حديد. هذا مستحيل ذهب، بس هذا اعتقد والله ربما ذهب ابيض او وردي، بس لازم يكون مختوم من مكان. خلي على صفحة. هاي ال pliers تفيد. هذا ذهب، هاي ال pliers تفيد. هذا مشرط يتبدل، شو يسموه مالته، الشفرة مالته تتبدل. اخليه يمي. هاي مالت ال tire تفيد. الباقي مثل ما تشوفون كلها على بعضها زبايل. هذا power bank اللي على الصفحة، وهذا خليه على الصفحة. وهنا همينا ثلاثة على ال trash. نفتح هذه، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شنو اللي بداخلها. اعتقد والله اعلم هذه مال هذا المخزن كان مال واحد نشال، ولكن كنت فتشهم قبل ما مخليهم هنا. هاي شنو هاي؟ Forever 21. نشوفها. هذا شيف. عندنا كلها وايرات مثل ما تشوفون هنا، كلها وايرات، وايرات تخليهم على الصفحة. هاي حلو هاي. هذا wire، هذا هم power bank مكسور. شوفوا power bank مكسور، هذا مكسور، هذا نحاس. شوفوا كلها نحاس، يعني هذه همتين كلها trash. يعني هاي أربعة، واحدة اثنين ثلاثة أربعة trash. لا حول ولا قوة إلا بالله. نجي هاي مبين عليها همين trash. ايش قد مشتري scratch ticket. شوف كل وحدة على دولارين دولارين. هاي مشتري، شوف ايش قد. هذا السيدي. شوفوا كل واحدة على $2. مستحيل ربحانات ونخليهم هنا، كلها تكرمون trash، كلها زبايل، كلها زبايل. شنو هذا التليفون؟ وهذا power bank كسر. اعتقد هذا مال هذا battery. هذا switch مال كيا. و scratch ticket. بعد اكو هنا غراض. شنو ها؟ هاي فلوس سنتات اللي على صفحة. هاي عندنا هنا، اعتقد هاي مال بنت هذه بعد. شنو اخر شي عندنا؟ هاي الشاحنة. هاي خامس شنطة كلها trash ما تفيد، يعني سبحان الله. Trash. هاي jersey وهذني مثل الكاوبوي ينباعن بساعة. هذا مليان. هاي كاوبوي رقم 31. هاي بابت. شوف عندنا هنا فلوس. شنو؟ عندنا هذه العملة تراش كلهن. بسم الله. مثل الجولري خليها. هذا واحد الآخر، الجيرزي الآخر رقم 21. دريس. أشوف لحد ما طلع عنا أي شيء بخير. $100 يا ترى $100 اعتقد فيك هذه. Copy money. شوفوا copy money. هاي $100 همينة طلعت فشنك مثل ما يقولون. هذه حلوة. Luggage strap. هاي مثل الحزام. الفلوس حقيقية مو بس كلام. اشكو هنا هذه هماتين خشوش. عادة هذه يمكن هل ترى هاي المناظر بيها شي؟ هاي المناظر خليها ويا هاي. الباقي كلهن زبايل. نيجي على آخر اثنين. هذه ما السيارة، اعتقد سيارات سباق يسابقون بهم مع الأطفال. نخليه على صفحة. عندنا هذا شنو مكسر. ما كل شي. شوفوا شنو جبس هذا، ولا جبس ما مفتوح. اعتقد عدة او شي. خليه على الصفحة. هذا فيب. مسمار. هاي اعتقد تفيد، هذه هاي اللي تقيس الكهرب، هاي تفيد. الباقي كله تراش. نجي على اخر شنطة لليوم. طبعا عندي بعد هواية شنط، سألني الشنط لليوم. حلو، درون قديم. يا الله ما كلش صدق كذب تحجون، كلها تراش، كلها تكرمون زباين لحد الآن. شوفوا البايدار مالت ال bicycle، backup camera رايحة، ناظور رايح. شوفوا بس هاي الساعة اللي على الصفحة بكتب تسوى، الباقي شوف كله كلها trash، حديد و trash. زين باكر عندي روحة للحديد، ف حتى كلهن ندبهن على الحديد وعلى الوسخ. بعد عندنا هذه هم ال boxing، لا والله حتى هاي همينة ما بيها. شو راح تفتح هاي؟ تليفون قديم. شفرات. باقي تراش. وعندنا هذا هنا أنا بعد اكو شغلة اللخ اعتقد هنا أنا وهنا هنا سوني. شنو هذا السوني؟ سوني DVD disc. شلون شفت مع الكاميرا؟ Video recordable DV drive. هذه حلوة. يعني من بين كل هذه تقريبا 8 شنط طلع لنا بس هاي الغراض، $100 ال fake، وهذه وهذني ال jerseys، هذني شوية عدة، والوايرات. يعني هذني كلهن على بعضهن شلعة واحدة $20 اليوم بس بهذني الشنط اللي فتحناهن. على العموم هاي الفيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم الفيديو. بعون الله انزل لكم باقي الشنط بالتدريج. سلام.